كابتن اخبار الامتحان ايه؟ اخبار الامتحان ايه؟ ايه؟ صعب. ايه اللي صعب فيه؟ النحو بس يعني؟ بس حاجات اه خبرك بيقولوا حيل كابتن اخبار الامتحان ايه؟ اخبار الامتحان ايه؟ ايه؟ صعب. ايه اللي صعب فيه؟ النحو بس يعني؟ بس حاجات اه خبرك بيقولوا حيل I'm going to go to the hospital.